واحذروا شو عملت لكم، هاي مش صينية بتنجان عادية، لا، هاي على الطريقة التركية اسمها كارينيا راك. مش عادي الزكاوة، بتشهي، لازم تجربوها. خطواتها سهلة وبسيطة ولكن طعمها فوق ما بتتخيلوا. يا جماعة كل شي بالبتنجان زاكي عن جد، فما بالكم إذا كان على الطريقة التركية وينعمل صح الصح. تعال نشوف كيف حضرناها. بس قبل ما نبدأ الفيديو يا ريت لو ننزل على التعليقات ونصلي على الرسول أكسب أجر أنا وإنتو. أيضا تحطوا لي لايك لهذا الفيديو فضلا ليس أمرا، ونقول بسم الله ونبلش. في البداية وكيف ما عم بتشوفوا معي عندي هون بتنجان. البتنجان اللي أنا جايبته حجمه صغير بالنسبة للي أنا لقيته. هلأ البتنجان اللي بتجيبوه للمحاشي كتير بيزبط مع هاي الوصفة، ولكن مثل ما أغلبكم بيعرف أنا بالوقت الحالي مقيمة مؤقتا طبعا في مصر. بلاقي البتنجان عندهم كتير رفيع وما عندهم مثل البتنجان اللي عندنا هذا المكعبل، لا. يعني بحبش لالاقي مثل هيك بتنجانات، فبجيبهم وبغسلهم كتير منيح. بعد هيك ببلش اقشر فيه حز وحز لا. تمام. اهم شي بس اقشره لازم اعمل حز قبل ما نقليهم عشان ما يفرطوا معي بعد القلي. لو جيتوا هذا الحز عملتوه بعد القلي الحبة بتفرط معك، انتبهوا لهاي النقطة كثير منيح. بحطهم طبق كبير فيه مي وملح وبغمرهم يعني شي 10 دقايق ربع ساعة ساعة، ما في أي مشاكل. السواد اللي فيه بينزل، بتخلص من كليات المرار. يعني هاي المعلومات سبق قلت لكم إياها. بطنجرة على الغاز رح ضيف ما يقارب 3-4 معالق من الزيت النباتي، بيتوقف على اللحمة اللي انتو ضايفينها إذا كانت مدهنة أو لا. تمام. ضفت بصلتين كبار أنا مقطعتهم ناعم جدا جدا جدا، ولحتى ساعد البصلة إنها تدبل معي برش لها رشة بسيطة من الملح، هيك بتدبل معي وبنفس الوقت ما بتنحرق. عندي هون يعني تقريبا ربع كيلو أكتر شوي من اللحمة المفرومة. أنا مستخدمة باذنجان كيلو فأخذوا معي ربع كيلو من اللحمة حتى وزاد معي كمان. بشوح اللحمة عادي جدا. أول ما بيتغير معي لونها بضيف يا فلفل رومي أخضر أو ممكن تضيفوا اللي هي الفليفلة أو ممكن تضيفوا فلفل حراق كيف ما بتحبوا وكيف ما بتفضلوا. بشوح اللحمة والفلفل هون مش ضروري تستوى معي، بمجرد ما نزلتها برش ملح وفلفل أسود بشوحهم مع بعض شي 2-3 وخلاص هيك اللحمة بتكون عندي جاهزة. بحطها بطبق كبير وبتركها لحد ما تبرد معي تماما عشان أقدر أمسكها. عندي هون البتنجان بعد ما نقعته شي 10 دقايق ربع ساعة كيف ما قلت لكم، بقلي بزيت غزير وحامي. هلا انا بالوضع الطبيعي لما بنقعه بالمي طبيعي انه ما يشرب معي زيت، عكس الطريقه الاولى اللي كنا نعملها نرش عليه ملح ونتركه لما يطلع كلياته ميته بيشرب زيت يعني بزياده. تاني اهم معلومه حابه انه اقول لكم اياها، انه سوري البتنجان لازم يكون معي اشقر، ما تخلوه يحمر اكثر من هيك. طعمه حرقه البتنجان ابدا مو طيبه. خلص كليات الكميه وبنتقل للخطوه اللي بعدها. عندي هون البندوره لازم تكون معاكم حمراء ويابسه، ما تستخدموا الطريه وانتم عم بتفضوها رح تفرط معاكم. جيبوها وفضوها بالمعلقه عادي جدا، جيبي معلقه صغيره وفضيها بهذا الشكل. لو حبيتوا تكتروا كميه البندوره كتير طعمتها طيبه فظيعه فظيعه فظيعه. عندي هون البتنجان ححشي عادي جدا. شوفوا انا لما عملت فتحه قبل ما اقليه بينفتح معي بكل سهوله، اما لو جيتوا قليتوه بعدين عملتوا هاي الفتحة تفرط معاكم الحبة. بعمل كليات البتنجان بنفس الشكل، والبندورة برضه اللي هي الطماطم بحشيها بنفس الطريقة، بحط فيها اللحمة وبصفتها عادي جدا. بخلص كليات الكمية. زاد عندي لحمة، لو حبيت تشيليهم على جنب يعني تعملي فيهم أي شيء تاني بيمشي الحال، ولكن أنا حطيتهم على الوجه. أيام بس يزيدوا معي بروح بضحك على اولادي وبعمل لهم فيهم معكرونه. انتم متخيلين كم انا ام مثاليه. عندي هون كوب من المي، يعني فرجيتكم 250 مل هو كوب ميه الشرب. تمام. بحط فيه معلقه صغيره مليانه من صلصه البندوره، بحط عليه مكعب مرقه الدجاج. تمام. بحرك كل هاي المكونات مع بعض وبحطه فوق البتنجان والبندوره كيف ما بتشوفوا. هلا لو حبيتوا تزيدوا كميه الصوص بيمشي الحال، لو حبيتوا تضاعفوا كميه المي لحد كوب ونص بتزودوا بس معلقه الصلصه، بتخلوها معلقه كبيره مش صغيره. دخلوا على الفرن على الرف الاوسط حراره 180، يعني تقريبا بتاخذ معاكم ثلث ساعه. بعد هيك بضوا الشواي. انا بحب كتير احصر عليه ليمون،
طعمته بتشهي القلب. لازم تجربوه بهاي الطريقة لأنه حرفيا إدمان. بالهنا والشفا مقدما، وباي باي.